صلاح هليل المطرب الشعبي، سمعنا انك كنت تصلح بسكليتات قبل مسيرتك الفنية، وقالوا صلحت بسكليت سعدون جابر بأغنية 20 عام انقضى، وتأخر عن الأغنية يومين. شنو سبب التأخير يا أخي؟ والله صحيح، يعني كنت أصلح بسكيتات ومعروف على مستوى ديار الزور أحسن واحد عير جنوط. حتى الفنانين الكبار كلهم ما يصلحون إلا عند الياس خضر وسعدون لقيته مقطوع عند الزرد، كانوا جاي يقطع عياده بظهره، فضبطت له اياه وتأخر، ما كان عندي قطاع فتأخرت الأغنية يومين، لأن وصلت له على ميل وخرادق البسكليت والدبل. هاي السالفة. قل لي ايش جابك علي وش ذكرك بينا، 20 عام انقضن وانت. طيب، شو تقول فنان العرب محمد عبده وبخالد عبد الرحمن وبالقيصر كاظم الساهر؟ شو تقول بيهم هذول؟ والله اني محمد عبده ما اطيقه، يقول يا انت بادل اعطيك اغنية الاماكن واخذ اغنية يا بنية على الطاقة للحمامات. يعني اغنية الاماكن ما اقدر عليها، هاي بدا كروز حمراء. وكاظم الساهر بيع عليه 2000 ورقة حق دولاب فوقاني، قولوا له يجيبهن احسن ما نجدوا بذا فويس اهبلوا خالص. الأماكن كلها مشتاقة لك،